السلام عليكم. اليوم نكمل لكم المراجعة. اليوم نديروا الاستجابة المناعية النوعية الخلطية. الاستجابة المناعية النوعية الخلطية. الو خصنا نعرفوا الاستجابة المناعية النوعية الخلطية. اولا خصنا نعرفوا، انا غادي نشرح لكم ببساطة باش تعقلوا عليها. كي يقولوا لكم ميكروب ولا يقول لكم سم ولا يقول لكم جسم غريب ولا يقول لكم توكسين ولا يقول لكم مولد الضد، نفس الشيء. كي يقول لكم انا توكسين، ما معنى انا توكسين؟ هو سم معالج غير ممرض فقد سمه. ما معنى هذا؟ هو اللقاح، هو اللقاح. كاين واحد التجارب، مانيش عارفه لا كاين اللي داره واللي ما دارش. اذا التجربه الاولى يقول لكم عندكم فأر ويديروا له توكسين زائد توكسين، يديروا له توكسين. اذا شيء يحدث له هذا الفأر يموت، باينه بلي يموت لان التوكسين سام. ثم التجربة الثانية عندكم فأر يديروا له توكسين معناه اللقاح، ثم يديروا له توكسين لا يموت. علاه؟ لأنه محمي، اكتسب مناعة. التجربة الثالثة يدو عندكم فأر يزيدوا له المصل تاع الفأر اللي ما دارولهش الاناتوكسين زائد المصل تاع هذه التجربة الأولى، ويزيدوا له التوكسين. هنا شيء صالح يموت. ثم التجربة الرابعة عندنا فأر هكا يتكتب. بعد عندنا فأر زائد مصل، لكن المصل تاع الحيوان تاع هذه التجربة الثانية اللي داروا له الاناتوكسين ونزيدوا له التوكسين لا يموت. علاه ما يموتش؟ لأنه عنده مناعة منقولة. هنا باش يبينوا باللي في المصل توجد أجسام مضادة، هذه نسميها مناعة منقولة. التجربة الخامسة شعنا يدو فأر ألف وفأر با، وللزوج يديروا لهم مصل به مصل تاع حيوان اللي داروا له الاناتوكسين تاع الكزاز. مصل يحتوي على أجسام مضادة للكزاز. ثم الفأر ألف يزيدوا له توكسين الكزاز لا يموت. والفأر با شي يزيدوا له توكسين الدفتيريا يموت. علاه؟ هنا باش يبينوا النوعية، باللي علاه يقولها استجابة مناعية نوعية، معناه كل مولد ضد له جسم مضاد، ولا كل جسم مضاد يقوم بتعديل مولد الضد. لأن هادو هما التجارب. من بعد خصنا نعرفوا الاستجابة المناعية النوعية الخلطية تكسب عنا مناعة مكتسبة، مناعة منقولة، ومناعة نوعية. هنا شكون اللي دافع علينا؟ هنا عندنا اللمفاويات البائية اللي هي كريات بيضاء شدير تصنع أجسام مضادة. كي دايرين هاد الأجسام مضادة جايين نوعية، راه بيناها في التجربة. أين نجدها؟ نجدها في المصل، بيناها في التجربة.
وتشكل مع مولد الضد معقد، هذه حطوها في البيان، مناعي، فيحدث تعديل. كيفاش هذه؟ هاولا عندنا جسم مضاد، هذا جسم مضاد، وهنا عندنا مولد الضد، مولد الضد. إذا جسم مضاد زائد مولد الضد يصنعونا معقد مناعي. وكي يصنعوا معقد مناعي ماذا يحدث؟ يحدث تعديل. ما معنى تعديل؟ معنى الجسم مضاد ما يخليش مولد الضد يتكاثر، لا كان من النوع اللي يتكاثر، ولا ينشر سمه، هذا هو تعديل. كيما نقولها مع التلاميذ تاعي، غادي نديروا الحكايه تاع البيبي كيزيد. بيبي كيزيد يديروا له الفاكسان الاول هو ضد السل، التوبركلوز. اسكو هو مريض البيبي؟ ماشي مريض، بورتون يديروا له السم، لكن سم ضعيف. اسكو بغا يمرضوه؟ لا، بغاو يحموه، يديروا له الاناتوكسين ضد السل. اذا اللمفاويه البائيه تاعها تصنع اجسام مضاده. نهار هذا البيبي يتلاقى مع السم الحقيقي تاع السل، يحدث؟ يحدث هكا تعديل، اي الجسم اجسام مضاده اللي عنده مع مولد الضد يصنعوا معقد، وهذا البيبي ما يصرى له والو، يحدث تعديل. هذه هي. الان اش عندنا هنا؟ عندنا منحنى، هنا عندنا الزمن افقيا وعموديا، عندنا الاجسام المضاده. في الالتماس الاول، الالتماس الاول مع مولد الضد يحدث؟ اللمفاويات البائيه تقعد تقريبا 15 يوم، كان جوغ 15 يوم. هنا غادي تفهموا علاه لو كان واحد مثلا ينجرح بحاجه مصديه ولا حاجه ما يقدش يديروا له اللقاح باش يعالجوه. تقعد 15 يوم، لان يكون قرح 15 يوم يكون مات. 15 يوم وتبدا تصنع الاجسام مضاده. ثم في الالتماس الثاني، الالتماس الثاني مع نفس مولد الضد، شدير اللمفاويات البائيه. اللمفاويات البائيه تقعد مده اقصر قصيره وتصنع اجسام مضاده بكميه اكبر، هذه يسموها الذاكره المناعيه. اذا اللمفاويات البائيه اولا شدير، اولا تتعرف على مولد الضد، ثم شدير تتكاثر، ثم تتميز الى نوعين، الى لمفاويات بائيه صانعه للاجسام مضاده، والبي ذاكره، معناه لتحفظ مولد الضد. هذه هي السيستم تاع الفاكسان. علاه في الفاكسان يعاودوا يديروا له رابيل في الفاكسان باش يذكروا اللمفاويات البائيه باش تعاود تصنع اجسام مضاده بسرعه وبكميه اكبر. الان نروحوا الاستجابه المناعيه النوعيه الخلويه، التي هذه شدير تقوم بتخريب الخلايا الغريبه والمصابه، وهذه ايضا اولا تتكاثر، اولا قبل ما تتكاثر تتعرف على الجسم الغريب، تتكاثر، ثم سو ديفيرونسي مع تتميز الى التي قاتله اللي تخرب الخلايا الغريبه والمصابه، والتي ميموار معناه اللي تعقل على الجسم الغريب. هنا نتكلموا عليها خاصه في الطعوم، لي غاف، مثلا واحد انحرق من وجهه ويقلعوا له من الفخذ تاعه، هنا التي سي ما تخرباش،
لماذا؟ لان في الخلايا تاعنا كاين وسامات كيما اون كارت ديدونتيتي. هنا تعرفه تقول هاد الخلايا تاوعي ما نخربهمش. لكن لو كان مثلا واحد خاصه ان غان ويجيبوا له ان غان ما عند واحد اخر، هنا تخربه لان هاد الخلايا غريبه. هنا الطعم غير ذاتي. تقولوا لي بصح كاينين الناس راهم يديروا المقغاف لماذا؟ لان هاد الناس يدوا ادويه مضاده للرفض لو غوشي باش يمنعوا لو غوشي. اذا هذه هي كيفاش تقضي على الخلايا الغريبه. بالالتماس، تقرب لها، تضع في سيتوبلازم الخلية الغريبة مادة كيميائية اللي غادي تخربها. هذه الاستجابة المناعية النوعية الخلوية هذه ما يديروها لكمش في البيع، هذه سيغ اي سيغتان. الآن نروحوا للذات واللادات. الوغ في النظام ABO عندنا 4 زمر دموية، عندنا A B AB و O. الوغ شا خصكم تعرفوا، عندنا هذه كرية حمراء، كرية حمراء في الغشاء تاعها عندنا مولد الضد A، عندنا مولد الضد B ذاتية هادو، وعندنا مولد ضد دي هذا تاع الريزوس ريزوس. وفي المصل عندنا مضاد A، وعندنا مضاد B، وعندنا مضاد D. هذه بصفة عامة. لكن عند إنسان واحد عمركم ما تلقوا مولد الضد A في الغشاء تاع الكرية الحمراء تاعه، وفي المصل نقول مضاد A، نقول العكس مضاد B. لأن لو كان يكون عندنا مولد الضد من مع مضاد من نفس النوع يحدث ارتصاص. إذا عقلوا ما معنى ارتصاص. نقول لك متى يحدث ارتصاص؟ عندما يكون لدينا جسم مضاد ومولد ضد من نفس النوع. معنى الكريات الحمراء تتجمع، تغلق الأوعية الدموية وتسبب الموت. الآن نروحوا للزمر. الناس اللي عندهم الزمرة A، نبدأ بالمولد الضد، عندهم مولد الضد A ومضاد B. الناس اللي عندهم الزمرة B عندهم مولد الضد B ومضاد A. الناس اللي عندهم الزمرة AB عندهم مولد ضد A و B، ماشي AB، A و B، وما عندهمش مضاد. الناس اللي عندهم الزمرة O ولا زيرو عندهم صفر مولد الضد وعندهم مضاد A و B. الآن كيفاش نعرفوا الزمرة؟ في المخبر ندو صفيحة زجاجية ونديرو فيها 4 قطرات تاع دم. الناس اللي عندهم الزمرة A كي ندير لهم مضاد A، هذا مضاد A في المخبر مصنوع كيما نقول مضاد A صافي مصنوع من مصل مصنوع من المصل. والقطرة الثانية نديرو لها مضاد B، والقطرة الثالثة باش نتأكدو نديرو مضاد A و B، وللريزوس نديرو مضاد D. الناس اللي عندهم الزمرة A مع مضاد A يتخطر، هذا النقاط معناه يتخطر، القطرات تتخطر الكواغول. مع مضاد B ما تتخطرش، مع مضاد A و B باسكو كاين الA تتخطر. الآن بالنسبة للريزوس، الناس اللي عندهم في الغشاء تاع الكريات الحمراء تاع عندهم مولد الضد دي، كي ندير لهم مضاد دي غادي يتخطر، إذا بوزيتيف. الآن نروحوا الناس اللي عندهم الزمرة B، الزمرة B مع مضاد A ما غاديش تتخطر باسكو الزمرة B عندها مولد الضد B ما عندهاش A. مع مضاد B يتخطر، مع مضاد A و B يتخطر. الآن لما كانش عنده مولد الضد D
معناه نيجاتيف ما غاديش يتخطر مع مضاد دي. الناس اللي عندهم الزمرة ابي، الزمرة ابي، اذا هنا غادي يتخطر معاهم كاع الثلاثه. علاه؟ باسكو عنده مولد ضد ا ومولد ضد بي. الان لما عندهش مولد ضد دي في الغشاء ما غاديش يتخطر ا بي نيجاتيف. الان بالنسبه الزمره او، في الثلاث قطرات ما يتخطرش. علاه؟ لان ما عنده لا مولد ضد ا لا مولد ضد بي، وفي القطره تاع لا كان عنده مولد ضد دي يتخطر مع مضاد دي، اذا او بوزيتيف. الان بالنسبه شكون اللي يمد الاخر، انا عندي هاد الطريقه، ديروا او تحت، ديروا ا بي، بعد هنا ديروا الا وهنا بي. الاو يمد لهم كاع، او يمد لهم كاع حتى واحد كيفه. الأ بي او نسميه معطي عام، ان دونور يونيفرسال. الأ بي العكس، يدي من عندهم كاع، يدي من عند الأ، من عند الأو، من عند البي، ومن عند الأ بي. الأ بي مستقبل عام. نقد نشرح لكم كيفاش بصح تكتفوا بهذا وعقلوا عليها بزاف عليكم. بالنسبة للريزوس عقلوا بلي كاع يمدوا إلا البلوس اللي ما يمدش الموا. معنى البلوس يمد البلوس، الموا يمد الموا، الموا يمد البلوس، كاين غير البلوس اللي ما يمدش الموا. هذه عقلوا عليها. معنى لو كان نقولوا شكون هو الزمرة اللي فريمون تمد الجميع، هو لو او نيجاتيف. او نيجاتيف هو اللي يمد لجميع الزمر. الان شفت باللي تقريبا كاع الاساتذه حبسوا في الدرس الفرق بين المصل واللقاح. هذا العام اللي فات كي كانت كورونا رسلونا من الوزاره قالوا لنا حبسوا بصح هذا العام ما قالوا لناش حبسوا في الدرس الفرق بين المصل واللقاح. انا بالنسبه لي كملت البرنامج، لكن شفت تقريبا كاع حبسوا هنا. اذا اللي ما راش مراجع مليح العلوم يركز على هذا الدروس، حتى درس الفرق بين اللقاح والمصل. اذا بقى حصه ندير لكم الحساسيه وندير لكم تعريف المصل واللقاح والفرق بينهما. إذا مع السلامة.